السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم كما كتشوفوا عندي لكم درس جديد، عندي الحرير على ثلاثة ديال الشعرات والبران نمرة 5. وهنا راني بديت الحبكة على الثوب ديالي على الكم. كنبداو بالحبكه هكا، نحبكوها والدقه نديروها مقاربة حدا اختها باش يجينا الضرس زويون واقف. هذا درس المروحة وكندورو به على الكم كله. منين نكملو كنرجعو كنجيو نديرو غريزة في هكا في الحبكة، وكنقز واحد، نقز غير غرزه واحدة ونضرب في هذه الثانية، وغندخل البنات العقيق. انا دخلت هاد البوردو مع هاد ال rose بارد، يعني جاني مواتي. ندخلوا اي عقيق، اي لون نتوما كيتواتى لكم مع الخدمة دخلوها صافي. وندير غريزة، يعني عندي غريزة هنا غنقزها هي العقيقة، غريزة الثانية بالنسبة للمبتدئات. هكا كنزير وكنرجع نضرب في هاد الغريزة هكا باش كنشد الحرير ديالي هكا، ونخلي هذه مرخوفه شي شوية ماشي بزاف، هي اللي غنخدم عليها هكا. نتمنى يكون واضح. ونجي لهاد الخويط اللي خليت وغندير فيه ثلاثة ديال الغريزات، ها واحد، جوج، ثلاثة، ونزير هكا ونرجع لهاد الخويط، ندير غريزة ونجر ونخلي اتساع ديال ثلاثة ديال الغريزات. نضرب الغريزة الاولى، الثانية، الثالثة. نرجع عاود في الخويط نضرب الغريزة الاولى، الثانية، الثالثة هكا. نعاود نرجع، وهذا الخيط ما نرخفوش بزاف وما نزيروش بزاف. هذا الخويط اللي غنخدم عليه، واحد، جوج، ثلاثة، وانا غاده حتى كندور مع الخدمة كلها. يعني درت واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خاصني سبعة. هذا جاني في الوسط هكا، خاصني ندير عاود ثلاثة في الخيوطه بحال هادو، وانا ماشية معاكم دقه دقه هكا. والخيط داير عندي ثلاثة، ندير خدمة بحال باش تجيني مروحة قد ما يجيونيش شي طالع شي هابط، باش يجيوني قياس واحد. ها هي قربات الدور، يعني عندي غنزيد غير خويط وقيله ولا جوج. غنعاود نحسب انا معاكم مرحلة بمرحلة حتى نكمل باش المبتدئات يفهموا معايا الدرس. 1 2 3 4 5 6 7 7. غنزيد عاود خويط جتيني دايرة اللي جاكم فيها البنات على حسب باش تجينا دايرة. 1 2 3، وكنقص هاد الغريزة الاولى ونضرب في الثانية. هكا نثبت المروحة ديالي، هي هذه جات مقاطه، يعني كنجي لهاد الفراغ الاول كنضرب غريزة ونعاود ندير الثانية، نجي للفراغ الاخر نضرب جوج الغريزات بحال هكا، والخيط داير لعندي. كل فراغ كنضرب فيه جوج ديال الغريزات. هاد درس المروحة كيجي في جوهره، كيجي غزال، كيجي منخوي، تواتى مع هاد الجوهرة اللي دايرة انا دابا. الاخير الخيط الاخير نضرب فيه غير غريزة، ما نديرش جوج، غير غريزة وحده، ونرجع لهاد الغريزة ونثبت فيها هكا بغريزه. ها هي شفتوا كيفاش جات. انا غندير ليها الشوكة هنا، غنضرب الخيط البنات داير هنا، غنضرب غريزة بحال هكا، وغنجي هاد فوق من هاد العمود هكا هذا ديال الغريزة ديال الدريس، غنجي الاول غريزة فوق منه هي فين غندير السنينه، نلوي جوج تلويات ونزير. قد ما زيرتها قد ما تجيني الدريس ديالي واقف. ونجي لهاد الفراغ هنا وندير غرزه عادية، ونجي لهاد العمود هنا فوق منه كاينه غريزة صغيرة هنا فين غندير السنينه، كنرجع هنا وندير جوج لويات، يعني راه ما غتجينيش سنينه حتى سنينه، غيجيني واحد الفراغ، واحد فرق بيناتهم، هو هاد الغريزة اللي كندير في الوسط هكا. نتمنى يكون واضح وتفهموني. واحد الاخت قالت لي كتزربي، انا كنحاول غير بشوية، سمحوا لي الا زربت، الا ما فهمتوش الدرس، اللي ما فهمش الدرس يقولها ليا ونعاودو. انا ما قطعتش، مشيت معكم حتى الاخير باش ما تجيكمش صعيبة، ملي بديت حتى غنسالي. اخر غريزة، اخر سنينه. صافي، ونجي لهاد الغريزة ونحبك هكا. شفتوا البنات المروحة ديالي كيفاش جات؟ فهي جات غزاله وتواتات مع جوهره، يعني جات فنه. هنا ضربنا الغريزة الاولى، غنضربوا الثانية، الثالثة. صافي كتمشي عليها الخدمة، يعني كنحسب كنقز هذه، نضرب في هاد الغريزة بحال هاد الطريقة كتمشي الخدمة. كنخلي عود غريزة هي بلاصة العقيقة ونضرب في هادي هكا كتمشي الخدمة ديالنا حتى نكملو. البنات درس اليوم كان غزال هماوي، نتمنى يعجبكم، ولا عجبكم البنات بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء، وبسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.